Oui، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. دوك نروحو لكم les prix تاع moule à café. عندنا électrique وعندنا des modèles هكا manuel. نبداو لكم من manuel ومن بعد نروحو لكم électrique. هادو les modèles anciens modèles يخدموا bien. قهوه، les épices، خرفايت، تحطوا وتعبزي عادي منها مدام، تخرج لك هنايا facilement. حاجة ما شاء الله. هذه le prix تاعها ماهوش فيها، دايرة 210. 165. هذه 165، 165 الف. هذا الموديل يخدم bien ما شاء الله، تحطي مدام دوري bien. كاين هذا داير 210 mille، ها هو موديل بكري عادي، يخرج لك هناك، تخدم عادي، ما تخافوش منها. même décor، تخرج لك منكم ديكور شابه، 210 mille. كاين هكا 210 mille كذلك، تفتحي هنا ديري وما تبلعي، ها هو الموديل 210. كاين هكا كذلك دايرة 210 mille، ها هي هذا الموديل. كاين هكا 2100 كذلك، ها هو عادي. جايين هنا سيراميك، هادو céramique partout، وهذا bois، هذه جاية bois مع هذه صافي. ديري bois دايرة 165، 165. هذه moins cher bois، وال céramique شوية c'est شوية cher، بصح qualité شابين ما شاء الله. هادو هما les modèles كما راكم تشوفوا فيهم في les photos. نروحو لكم دروك les modèles électriques. كاين هذه demandée ما شاء الله، chaque fois نجيبوها ما تقعدلناش، دخلتنا عندها 2 jours. ديري هنايا قهوة ولا قرفه ولا les épices، تحطي هنايا، تبلاصي في la prise وتعبزي هنايا. هاي ال bouton تاعها 108000، 108، راها bon prix و موديل ما شاء الله، 108000. مرحبا بكم. les épices، قهوه. كذلك كاين هذا le modèle Moulinex دايرة 520، فيها les couleurs. هذه 520 mille Moulinex، فيها هكا وفيها في ال jaune. هذه Moulinex 520، le watt فيها 180 واط، صافي ما شاء الله. قدام هنا نوري لهم، ها هي قهوه، قرفه، les épices، حروريتو، دايرة 520 mille، modèle ما شاء الله. كذلك كاين هذه Black Decker، Black Decker de la marque ما شاء الله، صدقه بزاف. le prix تاعها 455، 455 الف. تفتحوا هنا كذلك وتعبزي هنايا، هاي ال bouton تاعها 455 Black Decker، modèle ما شاء الله. صبروا نوريكم la boîte تاعها. ها هو الموديل، فيها 150 واط، modèle très bien، aucun problème فيه. هذه ماهيش تاع بصل، هذه تاع بصل وتاع ماهيش تاع خضره، ماهيش تاع كاوكاو هذه. كاين هذا الموديل Sayona دايرة 158، ها هو هذا ال modèle، les épices، قهويتو، تحطوه تبلعو وتابيو هنا، هاي ال bouton تاعها 158، فيها les couleurs maman، 158 الف. مرحبا بكم. كاين هذه Sonashi، فيها de la couleur وفيها البوردو تاعها، فيها la couleur هذه وهذه، دايرة 299، 299 الف. ها هو le modèle، مرحبا بكم. voilà modèle شباب بزاف، 299، مرحبا بكم. نصبروا نشوف لكم la couleur الزوجة اللي كاينه تاعكم دروك تشوفوها. modèle fort بزاف، même Sonashi تخدم les pièces بزاف شابين صادقين. هذه في ال jaune كذلك، l'essentiel فيها la couleur هذه وهذه، 299 Sonashi. هاي la boîte تاعها فيها 180 واط. même راها كاينه d'autres marques، راها كاينه عندنا Bosch، Bosch دايرة 416 mille، 416 الف. Bosch، Bosch l'original، هاي سلوفينيا. هاي وريها لهم يشوفوها، made in سلوفينيا. مرحبا بكم. le watt فيها 240، 180 واط، 180 واط بوش دايرة 416 mille. même راها كاينه la marque Krups، Krups دايرة 364، ها le prix تاعها ديالهم 364 الف. Krups la marque معروفة في الاوروبية. صبروا لكم les prix، la boîte تاعها Krups هي في الامارات. هذه la marque دايرة 364 الف. مرحبا بكم. C'est la marque Krups هذه، c'est bon. هذه ورينا لهم. Normalement هادو هما les moules راهم كافي اللي راهم disponibles، soit les modèles électriques ولا les modèles manuels هادو. نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.